العيد. المصريين ومن سنين كتير لخصوا خبرات حياتهم في كلمتين يعيشوا لسنين، زي العيد فرحة. وإحنا بنحب الفرحة، بنستناها، ما بنصدق نلاقيها ونعيد فيها. ما هو العيد مهما عاد بيفضل عيد، بلالين طايرة وفرحة في كل مكان، بنعيد على كل اللي نعرفه واللي ما نعرفوش. العيد حياة، لما عيلة، الكل هنا واحد، بياكل نفس الأكل ويفرح نفس الفرحة، لعب وضحك وعيديات. كريم قوي بيخلي حياتنا كريمة. احنا بنحب الفرحة ونحب نشوفها في عيون اللي حوالينا، والفرحة حق لكل إنسان في حياة كريمة. عيد وعيد الفرحة ليك ولغيرك مع مؤسسة حياة كريمة.